Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث. مرحبا بكم في épisode جديد من Festival de Cannes. حنا اليوم في كازا، ساحة الامم. خليكم معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شرفنا بالاسم الكريم. حسين نيح. مشرفين خويا الحسين، تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا خويا الا كان في استطاعة. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي لهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم وهداش من طرف البنك الشعبي. وعلى مولانا، ماشي على مولانا. اسئلة ديال الكره. ماشي مشكل، على مولانا. بسم الله. السؤال الاول، شكون هما اكثر جوج فرق تلاقاو في التاريخ ديال la CAN؟ التاريخ ديال la CAN كاينه مصر ونيجيريا. Très bonne réponse. مصر ونيجيريا تلاقاو تسعود المرات تاريخيا في la CAN. دابا غندوزو للسؤال الثاني. مستعد؟ مستعد؟ السؤال الثاني. لا، واش مستعد زعما؟ مساعد مساعد. دابا السؤال الثاني، شكون هو المنتخب اللي لعب كاس افريقيا وربحها بلا ما يتمارك عليه حتى شي بيت؟ ربحها ما تماركالي حتى شي بيت. بلاتي، كاميرون. Effectivement الكاميرون، très bonne réponse. دابا بقى لك سؤال واحد ل 500 درهم، ركز معايا. السؤال الاخير وغيكون ان شاء الله ساهل. في 1976 فاش المغرب دا la CAN، شكون هو اللاعب المغربي اللي ماركا الهدف ديال الفوز في النهائي؟ اللي ماركا الهدف، بلاتي بلاتي بلاتي، بابا لا. Très bonne réponse. مبروك عليك خويا، ربحتي معنا 500 درهم وهداش من طرف البنك الشعبي. شكرا البنك الشعبي، شكرا خويا، الله يحفظك، جبتيها في وقتها، ما عليكش اخالي. السلام عليكم. السلام عليكم. شرفنا باسم كريم ديالك. مراد باعيز. مشرفين خويا مراد، تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئلة تجاوب عليهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم وهداش من طرف البنك الشعبي. مرحبا. عندك معاك ورا شويه؟ Bien sûr. غنبداو السؤال الاول، شكون هما اكثر جوج منتخبات تلاقاو في التاريخ ديال la CAN؟ مصر ونيجيريا. Très bonne réponse خويا. دابا غندوزو للسؤال الثاني، مستعد؟ مرحبا. شكون هو المنتخب اللي دا la CAN وما تمارك عليه حتى شي بيت في واحد la compétition؟ موريتانيا. Mauvaise réponse اخويا، كانت الكاميرون في 2002. شكرا على المشاركة. شكرا الله بزاف. يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شرفنا باسم كريم ديالك. ايوب. مشرفين خويا ايوب، تشارك معنا في واحد ال quiz. مرحبا. ال quiz ديالنا ساهل، ثلاثة الاسئلة تجاوب عليهم ثلاثة صحاح تربح 500 درهم وهداش من طرف البنك الشعبي. مستعد؟ مستعد، مرحبا. عندك شوية مع كره؟ وين راه العالم كامل كورة. معلم. Donc نبداو السؤال الاول. مرحبا. شكون هما اكثر جوج منتخبات كيتلاقاو في la CAN تاريخيا؟ نيجيريا ومصر. Très bonne réponse اخويا، نيجيريا ومصر تلاقاو تسعود المرات. دابا غندوزو للسؤال الثاني، مستعد؟ مرحبا. شكون هو المنتخب اللي دا كاس افريقيا في واحد l'édition وما تمارك عليه حتى هدف؟ باين كاميرون اللي غنطيحوا مع هاد العام. Très bonne réponse. في 2002 الكاميرون داو الكاس بلا ما يتمارك عليهم حتى شي بيت. دابا بقى لك سؤال واحد 500 درهم، تكونسونطرا معايا. في كاس افريقيا 1976 المغرب داها، شكون هو اللاعب اللي مارك الهدف ديال الفوز ديال المنتخب الوطني في ال finale؟ بابا. Très bonne réponse خويا، مبروك عليك، فزتي معنا ب 500 درهم وهداش من طرف البنك الشعبي. الله يكبر بك وتحية للبنك الشعبي. Cette émission vous a été présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث.